بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون الله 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 لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله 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 نعم. ذلك اليوم الحق. الله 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 فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. اي والله الله الله إنا أنذرناكم عذابا قريبا. الله الله استجيروا بالله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله الله استجيروا بالله.